كان في أوضة جده عادي جدا بيلعب في الأدراج الطبيعي بتاعه، ولقى ساعة رقمية لكنها من الطراز القديم وشكلها كان غريب. أخد الساعة وفضل يتمعن فيها ويبصلها ويقول يا ترى دي بتاعت إيه، وسأل جده وجده رد عليه وقال له الساعة دي مش من المستحب إنك تلعب فيها، وداس على الزرار اللي كان في الساعة وفجأة اتفتحت فجوة في الزمن وخدته بوابة زمنية لعالم تاني. لقى نفسه نزل في مكان الفراعنة ما كانوا عايشين، وطلع لفوق ونزل بسرعة وكان مش قادر يفهم ايه اللي حصل. وجاي الولد ده وقال له تعالى كلم الملك عايزك. دخل الملك وقال للملك انا مش عارف انتوا عايزين مني ايه، انا نفسي مش فاهم انا جيت هنا ازاي. بيبص على الحيطة لقى ساعة رقمية مشابهة للساعة اللي كانت في ايد جده. اتفتحت بوابة زمنية تانية واتسحب منها، واتضح انه بيتنقل من عالم لعالم كل 5 ثواني، ورجع بالزمن لعالم الاربعينات. وهنا كان الناس مش شايفة هو شكله عامل كده ليه، وكان خايف منهم ومتوتر، وطلع يجري ودخل على مكتبة علشان يستخبى فيها. شاف الكتاب دوت عليه صورة نفس صورة الراجل ده بالملي، وخدته فجوة زمنية تانية وودته لعالم الفضاء الخارجي. العالم بتاع الفضاء الخارجي حمزة شايف فيه عربيات بتطير وحاجات غريبة عليه عمره ما كان يتوقع انه يشوفها، حتى الروبوت بيكلمه وبيقول له اهلا بيك، ودي كانت بالنسبة له غريبة ومش قادر يفهم ايه اللي بيحصل معاه. وبدأ يشرح للآليين الصغيرين ان كان في عالم تاني هو كان عايش فيه وشكل البيوت فيه كانت متغيرة. وعدت ال5 ثواني واتسحب من العالم الفضائي واتنقل للعالم الأخير، وكان عالم غريب جدا هيكون فيه حيوانات مفترسة وكانت عايزة تموته. فضل يجري بسرعة من الديناصور وحاول ان هو يعوم ويهرب منه ونط في حفرة، ولكن الحظ كان في صالح حمزة لأنه اتفتحت برضه بوابة زمنية، واتنقل من البوابة الزمنية على آخر مرحلة وهي مرحلة عالم الكتب والأفكار الغريبة، ولقى كتاب بيقول اختار الطريق يا يوسف. فتح الكتاب وبص فيه وشاف كل اللي حصل معاه واللي بيحصل معاه في اللي فات، وعرف ان هو في طريقة انه يرجع بيها للعالم بتاعه، ومشي على الطريقة اللي كانت مكتوبة في الساعة ورجع الساعة تاني بالزمن، ولقى نفسه نايم في البيت. صحي من نومه وما كانش فاهم هل ده كان حقيقي ولا كان حلم، وكان مصدوم جدا. وفجأة قعد يرتبك وهو على السرير، وفجأة دخل عليه جده قال له ها يا بطل رحت كام دولة؟ قال له انت المفروض تقولي يا جدو ان الساعة بتلففني. قام مديله ساعة شبه الساعة، وقام جاي محتفظ بالساعة الأصلية ومخبيها عشان ما يروحش في حتة منه تاني. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لنا لايك وتتابعونا عشان تشوفوا المغامرات اللي جاية كلها. اشوفكم على خير يا اصحابي، باي باي.